بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. راح نشتغل مع بعض اليوم شي حق البنوتة. ظريف وسريع. راح نحتاج خيط DMC رقم 10 اللي هو نستخدمه للمفارش، علامات، شريط ستان ربع بوصة حوالي نص سنتي، إبرة مقاس 1.5، لو محتاجة إنه يكون أكبر شوية تكون 1.75، وإبرة تنظيف. نبدأ بسم الله. راح أسوي 22 سلسلة. في رابع سلسلة راح اشتغل 7 عواميد او دبل كروشيه. واحط في السابعة علامة، راح اشتغل بعدها في كل سلسلة عمود لحد السلسلة قبل الأخيرة. اشتغلت 17 عمود في كل سلسلة، وعلى الأخيرة راح اشتغل داخلها 8 عواميد، واحد، واحط علامة. اثنين، ثلاثة، 4، 5، 6، 7، 8، واحط علامة ايضا في الثامنة. راح اشتغل في قاعدة كل سلسلة عمود، راح اشتغل فوق الخيط هذا عشان يكون انظف اثناء الشغل، يعني يقل التنظيف عندي في الاخير. أكمل للآخر، وهذه آخر عمود، وراح أشبك في ثالث سلسلة من البداية،
وارتفع 3 سلاسل. راح اشتغل عمود في نفس الغرزة، وعمودين في كل غرزة بعدها، إلى غرزة العلامة. هذه غرزة العلامة، راح اشتغل فيها عمودين بعد، وراح ارجع العلامة مرة ثانية. هو وجود العلامة عشان يسهل لي العد. الحين راح اشتغل 17 عمود، اللي هي المسافة ما بين العلامتين، 17 عمود. اشتغلت 17، راح اجي على غرزة العلامة وراح اشتغل 2 1، رجع العلامة مكانها في أساس العمود الجديد، وهذا الثاني، وأكمل عمودين في كل عمود سابق بما في ذلك غرزة العلامة. اشتغلت عمودين في غرزة العلامة الحين، وراح أرجع العلامة مرة ثانية. راح أشتغل عمود في كل غرزة، إلى نهاية الدور. وصلت للآخر، أشبك في 3 سلسلة. دائما أنا أحب أشبك في السلسلة من الخلف عشان تلف معي شوية، فتعطيني شكل أقرب إلى شكل العواميد. ارتفع 3 سلاسل. في نفس المكان راح أشتغل عمود، في الغرزة اللي وراها أشتغل عمود. الحين راح أشتغل في اللي وراها عمودين، واللي وراها عمود، وراح استمر عمودين عمود إلى حد العلامة. اثنين، 1، الحين راح اشتغل عمود في كل عمود سابق إلى حد العلامة التالية.
الحين في غرزة العلامة راح اشتغل 2 بنفس الطريقة، راح نشتغل 2 1 2 1 اللي هي المسافة ما بين العلامتين. راح ارجع في اول واحدة اشتغلتها، لحد العلامة. اثنين واحد حط العلامة في الغرزة الجديدة. وفعليا ان احنا هذا الدور الثالث خلاص ما راح يكون فيه تزايد بعدها، بس اخلي العلامات عشان لما اجي اتأكد من العدد اللي عندي. الحين راح اشتغل 9 عواميد. تاسع، وراح احط علامة. خلينا احط علامة شكلها مختلف شوية. وراح اكمل للاخر. وصلت لاخر غرزة، راح اشبك في السلاسل الاولانية وراح اقص كذي اكون كملته. بس قبل لا نقص نتأكد من العدد. حيكون عندي من البداية الى العلامة 24، ومن العلامتين بين العلامتين 24، وعندي في كل جهة 17 غرزة 17 عمود. المجموع اللي عندي 82. راح اقص وارجع. هذه هي القطعة بعد ما قصيت ونظفت. اخلي فقط اخر علامة حطيتها. والحين نشتغل الجزء هذا. أبدأ 15 سلسلة، وفي السابعة أشتغل 1 2 3 4 5 6 7. أشتغل صدفة، عمودين، سلسلتين، عمودين. فوت 3 1 2 3 واشتغل نفس الشيء صدفة.
بعدين في الأخيرة راح أشتغل عمود في السلسلة الأخيرة. ارتفع 3 سلاسل في الشغل، اشتغل صدفة داخل الصدفة، عمودين سلسلتين وعمودين، وأيضا واحدة في الصدفة اللي وراها. واشتغل عمود في ثالث سلسلة من سلاسل السطر اللي طاف، اللي هي نعتبرها عمود. السطر الثالث والرابع راح أكرر السطر الثاني، هذا هو السطر الرابع. حلف في الشغل، وراح أشتغل 40 سلسلة. اشتغلت 40 سلسلة، انتبه من غير ما ألف بالسلسلة وأشبكها في الجهة الثانية. منزلقة، هرتفع 3 سلاسل. راح اشتغل في كل فراغ من الفراغات الثلاثة الأولى 3 عواميد. بعد ما شبكنا ارتفعنا 3 سلاسل في نفس المكان اللي شبكنا منه، وبعدين 3 عواميد في كل فراغ من الأسطر، وفي الفراغ الأخير راح أشتغل 8. راح أشتغل عمود في قاعدة الصدفة، ثلاث عواميد في الفراغ ما بين الصدفتين، وعمود في قاعدة الصدفة، وبعدين 8 عواميد في الفراغ.
راح اجي على الفراغات اللي بالجنب هذول، راح اشتغل في كل واحد 3. هذا بعد ما اشتغلنا 3 في كل فراغ، راح اجي على المنطقة هذه اللي هي في آخر السطر واشتغل عمود. صار عندي 42 عمود في المنطقة هذه، 42 عمود. الحين راح اشتغل في كل سلسلة عمود. هكمل للآخر. خلصت الدور، اشتغلت في كل سلسلة عمود، وراح اشبك في اول عمود اللي هو ثالث سلسلة. كذا اكون اشتغلت الجزء هذا والدور الاول من الارتفاع. راح اشتغل بعد دورين، 3 سلاسل، واشتغل عمود في كل عمود لحد الآخر. أشبك وأرتفع وأكرر نفس الدور. اشتغلت دورين زيادة، وراح أشبك في أول واحدة. ما راح أقطع الخيط، راح أخليه. راح أجيب القطعة اللي اشتغلتها اللي هي قطعة النعل، راح أخلي الجزء المقلوب في اتجاهي. من عند العلامة راح أشبك منزلقة. أقدر أشيل العلامة الحين. أرتفع سلسلة وأشتغل غرزة حشو في نفس المكان. راح أشتغل حشو بغرزة من فوق وغرزة من النعل. خلي أقرب شوية. غرزة ثانية، وأكمل على الداير كله. اشتغلت الداير كله غرزة حشو سنجل كروشيه. راح انهي الشغل وانظف.
راح اخلي القطعة قدامي بالشكل هذا، وراح اجي على الزاوية اللي هي هذه هنا، اشبك الخيط، اشتغل سلسلة، اشتغل الثنتين مع بعض، الخيطين مع بعض عشان اثبته. بعدين راح اشتغل غرزة حشو، والحين راح اشتغل غرزة حشو في الجزء اللي باقي من سلسلة هنا، يعني تحت العمود، قاعدة العمود، إلى أن أصل الجهة الثانية. اشتغلت الداير، غرزة الحشو، بعدين راح اجي هني المنطقة هذه راح اشتغل غرزة، بعد راح اشتغل واحدة في كل عمود من الصدفة، وثنتين في الفراغ، وأيضا واحدة في كل عمود، وفي الفراغ بين الصدفتين راح اشتغل واحدة بس. واحدة في كل عمود، اثنين في فراغ الصدفة نفسها، واحدة في كل عمود من عواميد الصدفة، وفي الزاوية هذه راح اشتغل واحدة. اشبك الشغل الدور هذا، راح ارتفع 4 سلاسل، فوت غرزة واشتغل عمود في الغرزة اللي وراها، سلسلة، فوت غرزة واشتغل عمود في الغرزة اللي وراها. الفراغات هذه اللي راح نحط فيها الشريط بعدين. سلسلة، فوت غرزة، عمود في الغرزة اللي وراها، كمل الداير ونشوف بعدين ايش راح نسوي. اشتغلت الداير كله، في الأخير سلسلة وأشبك في ثالث سلسلة، وراح يكون عندي 26 فراغ. نرتفع 3 سلاسل، اشتغل عمود في نفس العمود اللي أنا واقفة عنده، سلسلتين واشتغل عمودين في نفس الغرزة. هذه بداية الصدفة، وبعدين على العمود اللي وراه اشتغل صدفة، عمودين، سلسلتين، عمودين، اللي وراه نفس الشيء، وأكمل بالطريقة هذه
الدور. خلصت الدور، اشتغلت بكل عمود صدفة. راح أشبك بثالث سلسلة، راح أشتغل منزلقة إلى حد الفراغ، ارتفع 3 واشتغل في نفس الفراغ عمود، سلسلتين وعمودين. الفراغ اللي وراه راح اشتغل صدفة بعد، عمودين، سلسلتين وعمودين، وأكمل الدور كله بنفس الطريقة. وحيكون هذا آخر دور في الشغل عندنا. بعدها راح أشبك وأقطع الخيط وأنظف. خلصنا. وننظف. هنشوف بعدها ايش راح نسوي. راح ناخذ الشريط عرضه حوالي نص سنتي، ربع بوصة. راح نقص حوالي 45 سنتي من الشريط. إبرة تنظيف. راح أدقق الشريط أدخله في الفتحات بالطريقة هذه. وهذا هو الشكل بعد ما أخلص. في ملحوظة بس، شايفين إن الفرق بين الاثنين في اتجاه الصدفة، هذا اتجاهها إلى أعلى، هذا اتجاهها تحت. الطريقة هذه موجودة على المدونة بعد، أنا أفضلها بصراحة عن الطريقة هذه. هي تاخذ شغل شوية أكثر أو تغيير شوية في الشغل، بس الاثنين يعطون نتيجة حلوة. وأشكركم، إن شاء الله نشوفكم في فيديو ثاني.